Salut les amis, j'espère que vous allez bien معكم متزيتين. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم التواصل باللغه الفرنسيه. درس اليوم ان شاء الله تتم الدروس السابقه. اذا كنت انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك تبع القناه ديال متزيتين. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيرونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلوني تيخليوني ديما موتيفي وتنبحث وتنقلب وتندير حوايج غادي يفيدوكم او نيفو ديال لا لونغ فرونسيز ولا او نيفو ديال لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز اي سيرتو لا كومونيكاسيون. مؤخرا بزاف ديال الناس يقولوا بان لي فيديو ديالكم مابقاوش تيطلعوا لينا وما توصلوناش. هادشي علاش نطلب منكم انكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي نوتيفيكاسيون ديال اي فيديو لحتو. اتفقنا؟ فعلوا الجرس باش ما تضيعوش لي كور، باش ما تضيعوش الدروس، حيت مهمين بزاف وغادي يفيدوكم. جو سوي سيغ سيرتان انهم غادي يفيدوكم. حاولوا تفعلوا الجرس، ما فيها باس تبارطاجي لا فيديو، تبارطاجي لاشين مع لي زامي ديالك، لا فامي ديالك وفي لونطوراج ديالك، هكا ان شاء الله باش تعمل الفائده. الدال على الخير كفاعله. الوغ درس اليوم تتم الدروس السابقه اللي كنا شفناهم في لا كومونيكاسيون، سيرتو بالنسبه للنيفو انترميديير، المستوى المتوسط. الناس اللي اول مره تشوف هاد الدروس هادو، راه كاين دروس ديال نيفو ديبيتون ديال المستوى المبتدئ، راه فيها 31 فيديو. ما تفرج، ما تتعلم، ما تتعلم. دابا هنايا وصلنا للفيديو رقم 9 تتم الدروس سابقا في النيفو انترميديير. ركزوا معايا، في لا لونغ فرونسيز عندنا جوج ديال لي فيرب تيتسموا لي زوكسيليير، الافعال المساعده. هادوما الافعال المساعده الرئيسيه، مي كاينين دوطخ اوكسيليير ولكن ثانويين. كاين منهم لو فيرب الي، كاين منهم لو فيرب بوفوار، لو فيرب دوفوار، لو فيرب سافوار اكسيتيرا. شرحنا لو فيرب بوفوار، شرحنا لو فيرب سافوار. اوجوردي ان شاء الله غادي نشرحوا لو فيرب دوفوار اللي هو تنقولوا يجب ان، الواجب، فعل الواجبه. فهمتوا ولا فهمتوش؟ حاولوا تركزوا معايا من الاول حتى الاخر، نوريكم لي كان اللي تنستعملوا فيها دوفوار وكيفاش نديروا دي فراز بهم، هكا باش ان شاء الله توليو كابابل انكم تكومونيكيو وتعبروا بهم مع نهايه هذا لا فيديو. وغادي نخلي لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون، خليوه لي في لي كومونتير. الناس اللي تيقولوا لي بان ليكزارسيس دابليكاسيون راه تنصحهم لكم، فاش يكون شي خطا راه اللي تيدير شي خطا تنصح له، اللي عنده صحيح راه صافي تندوز. فهمتوا ولا فهمتوش؟ بكان ماشي بامكاني نصح اي واحد، اللي عنده صحيح راه عنده صحيح، ولكن اللي عنده خطا راه تنقول له شنو الخطا اللي دار اكزاكتومون. حاولوا تركزوا معايا. كيف قلنا غادي نشوفوا لو فيرب دوفوار. لو فيرب دوفوار، لو فيرب دوفوار عنده جوج ديال الاستعمالات رئيسيه. نحاول نكتبوا هنا باش يجيكم ساهل ويجيكم باين وزوين داكشي. هانتوما باش نتوما في الدفتر ديالكم تنظموا بحال هكا. دوفوار، دوفوار عنده جوج ديال الاستعمالات رئيسيه، عنده جوج الاستعمالات رئيسيه. اتفقنا؟ لو فيرب دوفوار الاستعمالات الرئيسيه اللي عنده كيف قلنا دو، ها كاين الاستعمال الاول والاستعمال الثاني. الاستعمال التالي، الاستعمال الاول بور اون اوبليغاسيون، باش تنعبروا على، باش يعبر ليه على واحد الحاجه ضروري خصك ديرها. اتفقنا ولا متفقناش؟ اوبليغاسيون، فاش نقولوا اوبليغاسيون بحال شي حاجه مفروضه عليك. اتفقنا؟ اوبليغاسيون خصو يدار لي باش نهضروا على اوبليغاسيون. فوالا. الاستعمال الثاني فاش نهضروا على بوزوان، احتياج. بوزوان فاش يكون عندي شي احتياج تنقدر نستعمل لو فيرب دوفوار. الوغ جوج الاستعمالات رئيسيه، الاستعمال الاول بور اون اوبليغاسيون، الاستعمال الثاني فاش نبغيو نهضروا على شي بوزوان، على شي احتياج. نعطيكم دي زيكزامبل باش تفهموا. شوفوا معايا باغ اكزومبل شي فراس فيها الاوبليغاسيون، زعما شي بحال اللي تنهضروا على شي حاجه مفروضه عليك. فهمتوا ولا فهمتوش؟ الوغ مثلا نقدر نقول لك جو دوا réviser mes leçons. Je dois réviser mes leçons. يجب أن أراجع دروسي. هذه راه أوبليغاسيون، هذه مفروضة عليك. باش تنجح شنو خصك دير؟ خصك تراجع دروسك. ألوغ عقلوا ليها. Je dois réviser mes leçons. مثلا في بوزوان مثلا تنقول لك je dois مثلا je dois acheter des fruits. يجب أن أشتري الفواكه. هذه غير بوزوان، غير أنت محتاج الفواكه غادي تشري الفواكه. اتفقنا ولا متفقناش؟ ولكن ماشي مفروضة عليك. نعطيكم دوطخ اكزومبل هنايا. باغ اكزومبل انتبهوا معايا، مثلا تنقول لك tu dois payer مثلا les impôts. Tu dois payer tes impôts. يجب أن بحال تنقولوا تدفع ضرائبك. دابا الضرائب مثلا خصك تدفعهم، يعني هذه اوبليغاسيون. اتفقنا؟ مثلا نزيدكم شي فراز باغ اكزومبل هنا. Je dois مثلا
je dois voyager ce week-end. يجب أن أسافر هذا الأسبوع ولا نهاية هذا الأسبوع. ماشي اوبليغاسيون، ماشي مفروض عليك، غادي غير الرغبه ديالك، انت بغيتي تسافر مثلا، بغيتي تهرس روتين ولا شحال. اتفقنا؟ الوغ لو فيرب دوفوار له جوج الاستعمالات رئيسيه، جوج استعمالات رئيسيه، هادشي اللي بغيتكم تفهموا. الاستعمال الاول فاش نهضروا على اون اوبليغاسيون، ياك؟ شي حاجه مفروض عليك. الاستعمال الثاني فاش نبغيو نهضروا على البوزوان. الاستعمال مثلا تنقول لكم جو دوا ريفيزي مي لوسون، يجب ان اراجع دروسي، هذه اوبليغاسيون، حيت مفروض عليك تراجع دروسك. فهمتي؟ مفروض عليك تراجع دروسك. تقول لك جو دوا بايي tu dois payer tes impôts، يجب ان تدفع ضرائبك، يعني هذه مفروضه عليك، الا ما دفعتيش غادي ترفع عليك قضيه. فاش نجيو لهنا جو دوا اشتي دي فروي، يجب ان اشتري الفواكه، هذا غير بزوان، غير حيت انت بغيتي لي فروي، واش مفروض عليك تاكل لي فروي؟ ماشي من مفروض عليك. جو دوا فواياجي سو ويكاند، واش مفروض عليك تسافر؟ ما مفروضش عليك تسافر. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ جو دوا فواياجي سو ويكاند، يجب ان اسافر نهاية هذا الأسبوع. ألوغ هادو هما الاستعمالات الرئيسية ديال لو فيرب دوفوار، تنتمنى أنكم تفهموهم ساهلين، ماشي شي حاجة اللي صعيبة، ولكن راه خصك تميز بأن كاينة أوبليغاسيون كاين بوزوان، خصك تميز بأن كاينة أوبليغاسيون وكاين بوزوان. غادي نشوفوا إن شاء الله لو فيرب دوفوار في البريزون، لا كونجيغيزون ديالو باش تعقلوا عليها. نعطيكم السر، أنا نكتبها لكم كاع، عقلوا الله يخليكم. مثلا تنقولوا جو دوا، tu dois، il ou elle doit. اتفقنا؟ هذا في البريزون، هذا بروميير بيرسون سينغولي، دوزيام بيرسون سينغولي، تروازيام بيرسون سينغولي. جو dois، tu dois، il elle doit، nous devons، vous devez، il elle avec s بطبيعة الحال doivent. Voilà. Je dois, tu dois, il, elle doit, nous devons, vous devez, il, elle doivent. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليهم معكم. هذا لا كونجيغيزون ديال لو فيرب دوفوار فاش في البريزون. فوالا هنا واحد اس نسيتها، مي لو سون، حيت مي هنا راه كاينه اس. بارفي. حاولوا تركزوا على عندكم السر، حاولوا تحفظوا لا كونجيغيزون ديال لو فيرب دوفوار غير في البريزون. على الاقل في الباسي كومبوزي راه ساهله، في الازمنه الاخرى راه ساهله. اتفقنا؟ الوغ عرفوا لي الاستعمالات ديال لو فيرب دوفوار. قلنا الاستعمالات ديال لو فيرب دوفوار تستعمل في جوج حالات رئيسيين، سواء اوبليغاسيون سواء بوزوان. لا كونجيغيزون ديالهم جو دوا، tu dois، il doit، nous devons، vous devez، ils doivent. اتفقنا؟ وحاولوا تعقلوا لي على لي زيكزامبل اللي درنا باش تخرجوا لي ان شاء الله واحد ليكزارسيس اللي غادي نعطيكم، غادي تخرجوا تخليوه لي ان شاء الله في البريفي. قلت لكم في البريفي تخليوه لي في لي كومونتير. ليكزارسيس ان شاء الله اللي غادي نعطيكم، غادي تعطيوني جوج ديال لي فراز اوبليغاسيون et جوج ديال لي فراز في بوزوان. اتفقنا؟ بوزوان جوج ديال لي فراز، اوبليغاسيون جوج ديال لي فراز. معلومه اللي نسيت ما قلتها لكمش، ولكن كلكم راكم عارفينها ديجا، كنا قلناها، بان ورا لو فيرب دوفوار ديما تيجي فيرب ان انفينيتيف. اتفقنا؟ بحال فاش هضرنا على لو فيرب فولوار، بحال فاش هضرنا على لو فيرب بوفوار، ديما لي فيرب اللي تيجي ورا تيجيو ان انفينيتيف، يعني ما مصرفينش، تنقولوا بلوس انفينيتيف. حاولوا تعقلوا عليها الله يخليكم. فوالا هذا هو بوفوار، هذا هو دوفوار، بحال دو بوفوار، بحال فولوار. هادو سو سون دي فيرب اللي تنستعملوهم، تنقدروا نعتبروهم مساعدين، حيت يتستعملوا بزاف وتنستعملوهم بزاف في لا لونغ فرونسيز. كان معكم مازين، الامل اللقاء بكم فيديوهات جايه في دروس جايه، تنقول لكم السلام.